طرح بيع نسبة أسهم في الشركات المصرية لمستثمر أجنبي أو مستثمر مصري بنسبة محدداها الدولة وعارفة أبعادها ومدى تأثيرها على الاقتصاد، لا يعني بيع أصول الدولة. بيع أصول الدولة يعني جيش الدولة اللي اشترت هتبص تلاقيه في قلب بلدك، مفيش الكلام ده. مش معنى ان انا فتحت شركة واشتريت اسهم في شركة في دولة تانية ان انا خلاص اشتريت اصول الشركة. كان ليا حد قريبي عايش في ألمانيا واشترى شركة واشترى عربية واشترى شقة، فالألماني غار من المصري وقال له كلمة واحدة: وانت رايح بلدك وابقى شيل الشركة والبيت اللي انت اشتريته على كتفك وانت ماشي. طبعا هو بيتريق عليه، لان ما هو المستثمر مش هياخد الارض اللي استثمر عليها وهو مروح. مفيش حاجة اسمها بيع اصول، دي اشاعات من الاعلام المعادي.